صل على محمد وال محمد. يا مرحبا يا مرحبا. حي الله اهل دور المعازيب. يلا حميد. لا ايش عبالك؟ نقول لك معازيب. حياكم الله حياكم الله. حي الله نباك على راسي. يلا عم استريحوا. يلا عيني. يلا قول بسم الله الرحمن الرحيم. ايه فخذ كامل. فخذ لا ايش عبالك؟ شلون طلعت عرفه؟ طليب سيرفيس. والله ما ندري. لا طليب مبين هاي ركبته. اكو ركبه الشمس هالكبرى. اللهم صل على محمد وال محمد. شوف الطرشي هذا مال صلاح الدين يختلف، محشة تدري شنو؟ كرفس فتحه. باوع كرفس ذوقه، ذوق الحموضة. يلا عين السم الرحمن. تهنى تهنى تهنى. يلا ساقنا انت وزنك 200 يعني خاب راح ينزل اليوم؟ ما راح ينزل. راح ينزل اليوم.